معليش كي تبدا نبعثوك صحيت. وعليكم السلام. السلام عليكم، toujours كالعادة والعوايات، مرحبا بكم. راهو رجع لكم ال service laser arc-en-ciel، arc-en-ciel معاه des coupe-glaces forme cœur. Merci عليك. ما عرفت الاخرى وين حطيتها، والله ما على بالي وين حطيتها. Voilà voilà، الحطة والهمة، الحطة والهمة، الحطة والهمة. La classe، la classe، الحطة والهمة. ال service arc-en-ciel، ماهيش هذاك الزجاج والله، هذا راهو اللي يتبدل، راهو اللي يتشونجا la couleur تاعو arc-en-ciel، وين تحطيه يخرج. هذا مدام وين تحطيه يخرج. فيه 24 pièces. Super waouh، waouh، super waouh، عندك الحق. ثاني كاس هذا forme cœur راهو كاين ما شاء الله. هذا الزجاج تاعو c'est un arc-en-ciel، يتبدل يولي قوس قزح. وهذا ثاني يهبلوا يهبلوا، تحفة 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 تحفة، ما شاء الله ما شاء الله. Vraiment vraiment حاجة، حاجة vrai شابة، قالها بجد، حاجة vrai شابة صح، حاجة vrai شابة. وين مفقود موجود عند عمك طارق، oui قوليها وعاوديها، قوليها قوليها وعاوديها. Les soupières، les soupières كاينين ثاني، كاينه هذه ثاني حاجة vrai شابه، كاينه هذه ثاني حاجة la haute gamme. كاين الطاجين هذا، زيد واش كاين، كاين هذا، كاين هذا gros modèle، كاين هذا. يعني اللي يحوس على ال service arc-en-ciel راهو متوفر، راهو متوفر، راهو disponible، راهو disponible. ميرسي عليك اختي، الله يسديك. Des services قهوة حليب، des services قهوة حليب، كاينين les services قهوة حليب. كاين هذا ثاني تحفة تحفة تحفة. تحفة المانية مفقوده، تحفة المانية تائهه في ادغال افريقيا. تجي 27 pièces en porcelaine، حاجة vrai شابه صح. وين المحل؟ المحل على المشارع دبي اختي، مرحبا بكم. ما كانش هذه تاع. كاين هذا aussi. يا ودي سيدي. هذا aussi، الله غالب الحانوت صغير، ما لقيناش وين نحطو سلعة. هذا ثاني super super روعة صح. واه توقعه وتغموت. بارطاجيونا ال live اخاوتي، بارطاجيونا ال live، بارطاجيونا ال live. ثاني كاين هذا في ال bleu، حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله. كي تشري حاجة يا مدام تشري حاجة بالطبع والشان. والله غير مازلنا ما حطيناش في prix اختي. هذا وين، هذا وين الحق، هذا وين خرج من ال four. هذا ثاني حاجة تحفة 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 فنية ألمانية تائهة في إفريقيا. حاجة vrai شابة صح. توصيل قلنا كاين، كل live نقولوا كاين، في ال live نقولوا كاين توصيل، في les commentaires نقولوا كاين التوصيل. commander برك تلحقك الباب دارك. زيد هذم les verres كاينين 146 pièces، 140 برك. هذا 150 140. هيا زيد les thermos ثاني راهم متوفرين. جمال هات لي حبات كاس. انا عجبتني هذه ما خلاتش فيا عقل صح، والله ما خلات فيا عقل. هذا ثاني تحفة أخرى. بارطاجيونا ال live يا أهل المملكة، يلا يا أهل المملكة، لا راكم غابنين ياك. بارطاجيونا ال live. المحل قلنا العلمة شارع دبي. هذا ثاني راه arc-en-ciel، راه يتبدل la couleur تاعو، راه وين تحطيه يتشونجا. السومه تاع هذا من الله غير désolé، هذا وين جبناهم دوك يجيبوا لي ال bon برك ونقول لكم les prix. Super made in جرمانيا. اللي ما داتش من هذه راهي راح تراطي، راح تراطي تراطي. حاجة de top، حاجة de top. المهم هذا هو جديدنا تاع نهار اليوم. شوف وراح حسن. شوفوا تحط ها وين ال support تحب تجيبو ديرو فيه ال support تاع الترموس. Pense sincèrement. ها. عندي واحد نخدم. هذا ثاني راهو تحفه. ممكن دورة سريعة على كامل المحل. Oui، تستاهلي تستاهلي دورة على السريع. ها منين نبداو؟ من البخر. مشي فين بلاصة جمال وارواح ماركي سلعتك. والله ماني قادر نهضر اختي، والله يعني مريض في حالة، والله قريب. ها؟ La livraison oui كاينه اختي، كاينه 48 ولايه، 58 ولايه. ها يا سيدي. الحانوت راني توال قهوة غمود، double voie تاع طريق جميلة، توصلي قهوة غمود، دوري معاها tout droit en face ليك، ما دوري لا هاك لا هاك. Sinon لا ما عرفتيش عيطي لنا في ال numéro نبعثولك l'emplacement تاع المحل. شوف ما عليك. جمال اعطيني ال bon. ها؟ ال bon. شنو ال bon تاع نبيلة؟ ايه. اه كتسد فيه في الدنيا وشنو؟ دوك نعطيها لك. اه نصورك.